شنو واقع؟ وعلاش السمية ديال ميسي ولات مربوطة بالهند؟ وعلاش فين ما كيمشي ولا اي بلاصة كيمشي ليها كينوض الصداع والغوات في الملاعب؟ اليوم غادي نهضروا على القصة من الاول حتى الاخر، وعلاش وكيفاش ميسي مشى للهند. ركزوا معايا مزيان حيت اي حاجة كتعلق بميسي والهند غنهضروا عليها في هذا الفيديو. مهم بلا ما نطولوا بزاف، خلي معاك واحد like، commentaire، subscribe، وندوزو. علاش ميسي ولا ظاهرة عالمية؟ ميسي ما بقاش غير لاعب كرة القدم، ميسي ولا ماركة لعالمية. فين ما كيمشي الناس كتعيط وكتبكي وكينوضوا صداع غير باش يشوفوه. وميسي فين ما مشى حاكمها، في الارجنتين بطل، وفي اسبانيا اسطورة، في فرنسا نجم، ليو ليو وفي امريكا دار ثورة. ودابا كما كتشوفوا الهند داخله في الخط. مني ميسي عيطت ليه الهند ناضت واحد الفوضى في الملاعب والناس كتشاحط. شنو واقع؟ فاش ميسي بدا كيبان في ماتشات وديه ولا زيارات رسمية، وقيلا في الهند ولا في البلدان القريبة، الملعب كيخرج على السيطرة، الجماهير بالالاف والناس داخله بلا تذاكر، الناس كتكسر الحواجز. وكيضاربوا بدون سبب، والامن في هذه اللقطة ما قادرش يتحكم، وواحد التشجيع اللي هيستيري، الصداع والغوات وحاله الاغماء. هادشي كامل غير يشوفوا ميسي واحد دقيقة ولا نص دقيقة، واللي في الصراحة خلقت واحد الضجة كبيرة ما بين الجماهير غير باش يشوفوا ميسي ثواني ويبداو يفتخروا به. كاينين اللي نزلوا الملعب تبعوه، وكاينين حتى الناس اللي غادي تيجريو من وراه غير باش يشوفوا، وكاين غير اللي كيصور وكيقول راه شفت ميسي بعيني. ولكن بلاتي من هاد الشيء كامل، علاش الهند بالضبط؟ الهند راه ماشي دولة كروية بحال اوروبا، ولكن عندهم الملايين والالاف المعجبين بميسي. وهنايا فين قررت الهند ترسموا وتعلقوا في الشوارع. ميسي اكبر لاعب محبوب في الهند وماشي بحال اللعاب الاخرين. والاطفال هنايا كيلبسوا تريكو ديال الارجنتين، وكاينين الشوارع عامرين غير بالتصاور. Los de Blanca eran argentinos. وكيدار ليه الاحتفال بحال شي عيد. علاش؟ حيت ميسي كيمثل التواضع. والنجاح من الفقر، وتقاتل من الاول حتى الاخر باش يوصل. ¿Cómo te inicias en el fútbol? Pues jugué en un club, empecé jugando en un club de barrio. ¿Cuál es tu sueño? Jugar en la selección argentina. والهند كتامن بهاد القيم بزاف. ولكن اجي نشوفو كيفاش عيطوا ليه الهند. الهند ما عيطاتش عليه غير باش يلعب ماتش وسلام، لا، كاين مشروع كبير بيناتهم، استدعاء رسمي، مباراة ودية، حملات اعلانية، وترويج كرة القدم في الهند، وجلب استثمارات ورفع قيمة الدوري. ميسي بالنسبة لهم مفتاح اقتصادي زائد رياضي وزائد اعلامي. حضور ديالو كيعلم على ان تلفازة عالمية، السياحة وفلوس والشهرة ودعم منتخب الهندي. وهذا الشيء كامل غادي نشوفوه من هنا للقدام. واش ميسي موافق ولا غير هضره دايرة؟ ها دابا هنا خاصنا نكونوا واضحين، كاينه بزاف ديال التقارير والهضره، ولكن ما كاين حتى شي اعلان رسمي واللي كيثبت شي حاجة 100%. ولكن كاين اهتمام كبير، كاينه مفاوضات، وكاينه الرغبة من طرفين، وكاين حتى الضغط جماهيري اللي عالمي. يعني الموضوع ماشي كذوب، ولكن حتى يخرج شي بيان اللي رسمي. اجيو نشوفوا شنو غادي يوقع الا مشى ميسي للهند. ولكن الا وقع هادشي، اول حاجة الملاعب غادي تعمر، وزيد عليها الفوضى غادي تزيد، والامن غادي يتشدد بزاف، اعلام عالمي غادي يهدر غير على الهند. وهنايا الكره الهندية غادي تطلع لواحد المرحلة اللي عالمية، واللي تقدر تسبب تزيد الكره في الهند تقدم من لقدام. يعني ماشي غير زيارة عادية، ولكن تحول تاريخي. وباش نختموها من هادشي كامل، ميسي ما بقاش غير لاعب، ميسي ولا قوة عالمية، وفين ما كيمشي. كينوض الزنزال وكينوض الهرج بزاف. والهند هنا كتقول بغينا حتى حنا قطعه من تاريخ ميسي. ودابا السؤال اللي كيبقى وكيطرح من كل جهه، واش فعلا ميسي غادي يمشي للهند؟